السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وتحياتي للجميع، ونتمنى السلامة دائما للجميع. طبعا اليوم يا اخوان موعد حمام الجاموس، احنا كل فترة بنحممه ومعودينه على الحمام، وعلى اساس يضل برضه اليف ومتعود علينا وما يصير شرس. جاموس افتح لي البربيش، افتح. جاموس بحب المي. ضعيف المي، احنا عندنا المي بتيجي مرتين في الاسبوع. وليفه، هات ليفه. ابعد ابعد. المي هاي مية كيزان ولا شو؟ مية كيزان. المي العادية مش جاية؟ ضعيف. العادية الرئيسية. ضعيف. فيش مي؟ لا حول الله. خليها ينزل على جسمه، خلص حطش مي، حطش مي. هلا ابو عمر. يعطيكم العافية. هلا تفضلوا. هلا هلا. اخبارك؟ هلا هلا. بعد 10 ايام تعطيه كمان 6 سم تقريبا. طيب هات نشطفه خلص.